السلام خويا امين، بغيت نسولك شحال كدير العدسة ديال الودنين، العدسة ديال الودنين كيفاش الطريقة باش يعرفوا التليفونات عندك في الباك؟ العدسة كدير العدسة خويا، العدسة راه خصك تفهم واحد القضية، العدسة راه هي هذه ما كنديروهاش في الودنين، ماشي ما يمكنش كما كتشوف. العدسة ما كدارش في الودنين، العدسة كدار في العينين ولا كديرها شي حاجة. الا كتهضر على les écouteurs السماعات ماشي العدسة. انت خويا باغي تجيب الباك تيبان ليا فابور. انت خويا تيبان ليا باغي تجيب الباك يعني فابور، ما عندي ما نقول. نسولك بشحال كدير خويا هذاك الشيء، انا ما تنعرفوش زعما شحال كدير هاد ال kit وهذا، ولكن اللي كنعرف وانا متاكد منه انها ممنوعة، يعني شريتها sur internet غادي تدخل في المشاكل. شي واحد كيبيعها الا حصلوه يعني صعيب، وما نقدرش نقول لك الثمن بطبيعة الحال، ولكن ما تكونش غالية، يعني تقريبا ما تفوتش 20000 ريال، والا كان كاع تتباع في المغرب غادي تغلى دابا حيت الامتحانات. اما خويا ديك الطريقة ديال كيفاش كيكتشفوا التليفونات، والصراحة ما بغيتش نهضر في هذا الموضوع لانني شفت هذاك الفيديو. لا شفت هذاك الفيديو، شفت هذاك اللي جاب دوك التليفونات سامسونغات كيدوروا بهم. ما بغيتش نقول بلاده. هادشي اللي كاين. تيضروا بهذوك التليفونات خويا، ما يمكنش انك détecter تليفون بتليفون اندرويد جايب سامسونج داير 1000 درهم وكاع تدور به على التلاميذ تقول لهم راه تنقلعوا اللي عنده التليفون. هذيك اخويا غير فقط حرب نفسية، ماشي حرب. المهم هو انا اقدر، انا كنحترم هذه القضية اللي داروا، هما داروها باش يخلعوا الدراري باش ما يجيبوش، ولكن ملي نبغيو نخلعوا الدراري ما نحاولوش ان راه هذوك الدراري كتخلعهم انت بهذيك الطريقة، راه عندهم شوية مع التكنولوجيا. تجيب التليفون سامسونج اندرويد تقول لهم غادي ن détecter فهاد القضية ما كايناش. وهذاك الفيديو اللي شفت انا راه شفت واحد الفيديو ما عرفتش انتم شفتوه، هذاك اخويا راه ضحك على الدقون والله العظيم، زعما راه قاعدين تيطلقين على عباد الله وصافي. يلا ندوزو السؤال اخر. انا بعدا الله الا جاب لي الضحك وحق الله، شادين السامسونغات تيديروا لهم هذا. شي واحد عنده التليفون هنا، شي واحد يجبد التليفون. اش كيشوف هنا الله، شي واحد عنده التليفون، شي واحد يجيب التليفون يحطوه هنا، شي واحد شي يلا جبدوا التليفونات ولا غنبداو نقولوا السميات يلا. طريقه بريدة. والدراري مساكن تخلعوا، كاين اللي جبدوا التليفونات، جبدوا شي واحد التليفونات عطاوهم، لا جيبوا التليفونات ولا ما نقولوا السميات. كون كان عندك السمية كون عرفت عنده التليفون مشيتي عنده direct بلا ما تبدا. وعندك يجيو يقرقبوا عليك. علاش ما يقرقب عليا؟ علاش ما يقرقب عليا؟ ما عنده اللي كيتسنى شي حاجة يجي يقرقب عليا. انا اخويا علاش ما يقرقبوا عليا؟ انا كننتقد، حيت انت باش تجي تضحك علينا وتبدا تورينا تليفون سامسونج راه كتضحك علينا. واخويا حنا ماشي مكلخين، غير ملي نبغيو نكذبوا. وكنتي غير ملي بغيتي تكذب شي بغا شي حاجة بحال هكا، بعدا ما معروفاش في المغرب، ما عمرها تشافت في المغرب بحال هكا، ودير ليا شي لعيبة بحال هكا وشد شي حاجة ودير فيها شي antenne كبير هكا، نتيقك نمشي معاك نقول bon ممكن الله اعلم. ولكن تجيب لي تليفون وانا عارفو سامسونج اندرويد وعارف ان ما كايناش شي application، اصلا ال hardware اللي في هذاك التليفون اصلا باش نكونوا واضحين، اصلا ال hardware هاد التليفون ال hardware اللي فيه كيمركب ما كانش ي détecter شي حاجة، ما يمكنش ي détecter لك تليفون اخر كي émettre les bandes، وهذوك les bandes غادي ي détecter و تيصيفطهم مع ال réseau، ما يمكنش. المهم التليفون ما يمكنش ي détecter لك، ما يمكنش ي détecter لك، وما كاينش software اللي تيبين لك. نجيو من الاخر ولا ما يقطعوا ال réseau. ممكن يديروا ال jammer، ممكن يقطعوا عليك ال réseau في المدرسة، يقطعوا ال réseau. متفق معك، كاينين اجهزة اللي كي détecter التليفون، ولكن تجيب لي تليفون سامسونج مكتوبة هنا سامسونج وديتا تقول او اندرويد، وانا عارف هذاك التليفون راه ماشي capable انه يدير هذيك القضية، تجي تبدا تتزرب عليا تقول لي شي واحد عنده التليفون، شي واحد عنده التليفون جيبوا دابا التليفون حطوه هنا ولا غنبداو نفضحوا فيكم. مضحك. ندوزو للسؤال اخر، وتحية واحترام طبعا هاد الاساتذة اللي حنا ماشي كنهاجموهم، ولكن غير في الباب، يعني غير باش نبينوا لهم راه كاين الناس اللي عارفين، راه ماشي انا راه عرفتها وما بغيتش ندوي فيها كاع، حيت عرفت علاش دايرين هكاك، غير باش يوكلوا الدراري الخلعة وما ينقلوش. ولكن نحاولوا اننا نرتقيو بالاساليب ديالنا، لان داك شوية اسلوب ماشي هو هذاك، ما يمكنش تجيب تليفون.